من بعد ان شاء الله غادي نلتقيو مع الفقره الثانيه من الدرس ديالنا. وبطبيعه الحال باقيين في درس الاعداد العقديه. هذه الفقره كتتعلق بالترميز الاسي لعدد عقدي. سبق في الفقرات او في المحور وفي الجزء الاول من الدرس اللي خديناه في الدوره الاولى بحال طرقنا لعده مفاهيم، بينها اهم مفهومين اللي هما المعيار ديال العدد العقدي وايضا العمده ديال العدد العقدي. في هذه الفقره هذه غنستعملوا هذا المعيار وهذه العمده في تعريف جديد هو كنسميوه الترميز الاسي لعدد عقدي. فهو شنو هو التعريف ديال هذا الترميز الاسي؟ دونك نكتبوا التعريف ومن بعد ناخذوا بعض الامثله باش نفهموا اكثر هذا الترميز والاهميه ديالو. بطبيعه الحال غادي نشوفوها في التطبيقات ديالها مع الاعداد العقديه. اذا لكل عدد عقدي زاد غير منعدم. علاش غير منعدم؟ بطبيعه الحال باش نتحدثوا على عمده كنا سبق اشرنا وركزنا واكدنا على ان العدد خص يكون غير منعدم، لان العدد المنعدم ليس له عمده. بطبيعه الحال العدد غير منعدم عمده معياره اخ وعمدته تيتا، يعني كل عدد هنا كل شيء وليس لكل، كل عدد هو يكتب على شكل اكسبونسيال تيتا فوا ار او ار فوا اكسبونسيال تيتا. هذه الكتابة تسمى ترميزا أسي للعدد العقدي زد. هذا هو التعريف ديال الترميز الأسي للعدد العقدي بطبيعة الحال غير المنعدم. شنو منيت هذا؟ إلا كان عندك ار هو المعيار، بطبيعة الحال ار هو المعيار ديال زد وتيتا هو لارغيمون ديال زد. فالكتابة ديال انك تكتب زد على شكل المعيار ديالو مضروب في اكسبونسيال في نفس واحد اي هنا ديال اي فوا تيتا، اذا ار اكسبونسيال اي فوا تيتا هو كيتسمى الترميز الاسي لعدد عقدي. اذا ناخذ بعض الامثله ديال الترميز الاسي او الكتاب الاسي للعدد العقدي غير منعدم. ناخذ المثال الاول، خدينا مثلا زد واحد هو ناقص 2 اي. فإلا بغينا نحسبوا المعيار ديال زد واحد بطبيعة الحال بما انه ما عندوش جزء حقيقي وجزء تخيلي، دونك مغاديش نحتاجو نحسبوا داك بطبيعة الحال الجذر مربع ديال ا مربع زائد ب مربع، غادي يكون هو هاد القيمة المطلقة ديال الجزء التخيلي. إذا القيمة المطلقة ديال ناقص 2 هي 2. وأيضا الارغيمون أو العمدة ديال زد واحد، يعني نعطيكم لو بليزير باش تذكروا داك الشيء اللي درتو في الدورة الأولى، تحاولوا تجبدوا لي لارغيمون يعني كيفاش كنديروا ليه حتى كنوصلوا ليه. أنا نعطيكم مباشرة لارغيمون هو ناقص بي على 2 بترديد 2 بي. إذا زد واحد شنو نكتبوه؟ نكتبو على الشكل ديال 2 عامل كوسينوس، هذه الكتابة الأسية زائد إي سينوس ناقص بي على 2. بالنسبة للترميز الأسي كنديرو زد كيساوي، كنكتبو هاد 2 دائما اللي هو المعيار وكنديرو ليكسبونسيال ديال إي في هاد العمدة هذا اللي في هاد العمدة اللي هو ناقص بي على 2. إذا ناقص إي بي على 2. من هاد الكتابة اش كنلاحظو بحال أن قلنا هاد اكسبونسيال إي بي على 2 كتساوي هاد الكوسينوس زائد هاد السينوس هذا. أوكي، دونك هادي المقارنة الأولى اللي غادي كنظرة أولى غادي نقدروا نستنتجوها من هاد الكتابة الأسية اللي كنتحدثوا عليها الآن. ناخذ مثال ثاني، خدين مثلا زد 2 موجودة مربع 3 زائد إي. غادي نحسب مثلا المعيار
إلى زائد 2 بطبيعة الحال جذر مربع ديال جذر 3 أس 2 زائد 1 أس 2. بطبيعة الحال جذر المربع 3 أس 2 هي 3 زائد 1 تحت الجذر دائما 3 زائد 1 هي 4 جذر مربع 4 هو 2. إذا المعيار ديال العدد زائد 2 هو 2. من بعد نحاولوا نجبدوا العمدة. بطبيعة الحال الطريقة ديال العمدة هنا غادي هنا مغاديش نعطيكم الجواب مباشرة. بطبيعة الحال باش نتذكروا لا بأس أن نتذكروا الطريقة ديال باش كنجبدوا العمدة. إذا نكتبوا زائد 2 اللي هو قلنا جذر مربع 3 زائد تساوي نعملوا بديك 2 اللي هي المعيار ديالنا. واش غيبقى لنا؟ لا عملنا ب2 غتبقى لنا هنا جذر مربع 3 على 2 زائد 1 على 2 في إي. إذا باش نكتبو على الشكل المثلثي كنكتبو دائما 2 تنكتبو كوسينوس واحد الزاوية زائد إي سينوس ديال واحد الزاوية. خصنا نشوفو شنو هي الزاوية اللي الكوسينوس ديالها هو جذر مربع 3 على 2 والسينوس ديالها هو 1 على 2. إلا رسمتو الدائرة المثلثية وحاولتو تقلبو غتلقاو أن هاد الزاوية هي بي على 6. بطبيعة الحال الإنسان اللي نسى على هادشي يمكن ليه يرجع للدرس ديال الأعداد العقدية، راه كنا فصلناه تفصيلا في فيديوهات يعني متعددة. عدد فيديوهات كيدل على التشريح اللي درنا للدرس ديال الأعداد العقدية في الجزء الأول في الدورة الأولى، يمكن لك ترجع ليه وغادي يفيدك إن شاء الله في هادشي كامل إلا كنتي نسيتيه. طيب من بعد ما خدينا الشكل المثلثي إذا غننتقلوا للكتابة الأسية أو الترميز الأسي. إذا غنكتبوا 2 وغنكتبوا دونك نرجع للسطر فقط باش تكون الأمور واضحة. نكتبوا 2 ونكتبوا إكسبونسيال. إذا غنديروا هذيك إي دائما كتكون وغنديروا العمدة اللي لقينا بي على 6. إذا هذه هي الكتابة أو الترميز الأسي للعدد العقدي زائد 2. إذا عندنا خاصية كنستنتج من التعريف اللي عندنا دونك ليكون ار وتيتا عددين حقيقيين إذا كان زاد كيساوي ار اكسبونسيال اي تيتا، حيث الشرط الأساسي هو أن ار يكون موجب قطعا. ميمكنش يكون عندنا معيار سالب. إذا كان ار موجب قطعا فإن معيار ديال الزاد هو ار و أرغيمون ديال الزاد هو تيتا بترديد 2 بي. دونك هادي خاصية فقط. إلا لقينا شي عدد مكتوب على هاد الشكل هذا والشرط الأساسي هو يكون ار موجب قطعا فهاد العدد العقدي المعيار ديالو هو زاد والأرغيمون ديالو أو العمدة ديالو هو تيتا بترديد 2 بي. ولكن في الحالة إلا كان ار سالب بطبيعة الحال هاد الخاصية ما كتبقاش تطبق لأن عندها شروط. الإشارة فقط في هذه الكتابة يمكن نسميوها ترميز أسي أو كتابة أسية أو شكل أسي للعدد العقدي زاد. طيب إذا عندنا بعض العمليات على الصيغة ديال الترميز الأسي أو الشكل الأسي ديال الأعداد العقدية. نبداو بالعملية الأولى اللي يكون ار و ار بريم وتيتا وتيتا بريم أعداد حقيقية، والشرط بطبيعة الحال أن ار و ار بريم موجبين قطعا أننا نعتمدهم كمعيارين للأعداد العقدية اللي غادي نستعملو في الأمثلة ديال الترميز الأسي والعمليات. أوكي، إذن أول حالة عندنا ار دونك كاين العدد العقدي ار اكسبونسيال تيتا بار يعني المرافق، فهو يكون على الشكل ديال ار اكسبونسيال ناقص اي تيتا. بطبيعة الحال غناخدو يعني البرهان ديال هاد المسألة هادي ار اكسبونسيال اي تيتا بار. دونك نكتبو بلا بار في الأول تنشوفو فين غنوصلو. دونك ار اكسبونسيال اي اش كيعني غنكتبو على الشكل المثلثي تساوي ار كوسينوس تيتا زائد اي
سينوس تيتا ياك. دخلنا عليه باغ باش نحسبو المرافق ديالو. دونك المرافق ديال الجداء وجداء المرافقين بطبيعة الحال ار بار، و ار باغ هو ار خديناه يعني الجزء الاول من الدرس لان ار عدد حقيقي. يبقى لنا كوسينوس تيتا زائد اي سينوس تيتا باغ المرافق ديال هذا. في هذه الحالة تبقى ار. تعرف المرافق ديال ا زائد اي بي المرافق ديالو هو ا ناقص اي بي. في هذه الحالة غنكتبوه هنا كوسينوس تيتا ناقص اي سينوس تيتا. وباش تكون هذيك الكتابة يعني حنا تخلصنا من الفار دابا وصلنا لهاد الصيغة هادي، باش تكون الكتابة يعني هي الكتابة المثلثية لهاد العقدي خصني ميبقاش داز الناقص، خصني نتخلصوا من داك الناقص خصو يتحيد. دونك باش ندخلو هاد الناقص يدخل مثلا في السينوس ميمكنش يدخل في اي، يولي عندنا زائد اي سينوس ناقص تيتا، لأن كنعرفو أن السينوس دالة فردية. سينوس ناقص تيتا هو ناقص سينوس تيتا اللي هو الناقص يخرج، وداك الناقص دخلناه مع الكوس ما يأثرش لأن كوسينوس دالة زوجية، وبالتالي كوسينوس ديال ناقص تيتا هو كوسينوس ديال تيتا. ونديرو ار ديالنا هنا، دونك ار كوسينوس موان تيتا بلس اي سينوس موان تيتا. وهذه اللي بغينا نكتبوها على الشكل الأسي عطينا هي ار اكسبونسيال اي في موان تيتا أو ار اكسبونسيال موان اي تيتا. وهكذا توصلنا للنتيجة اللي درناها. دونك العملية الثانية هي ناقص ار اكسبونسيال اي تيتا، يعني المقابل ديال عدد عقدي. إذن تساوي بنفس الشكل نضربو أيضا ونكتبو شحال كتساوي في الأول من بعد نشوفو البرهان ديالها. كتساوي ار في اكسبونسيال اي عامل تيتا زائد بي. إذن ننطلقو من ناقص ار اكسبونسيال اي تيتا شنو غتساوي؟ تساوي ناقص ار نكتبوها بشكل مثلثي أيضا زائد اي سينوس تيتا. دونك هاد البرهان كتعتمد فقط على صيغ التحويل ديال الدوال المثلثي ديال كوسينوس والسينوس اللي سبق وشرنا الأهمية ديالهم. دونك هذا الشكل أو شبه شكل مثلثي. باش يولي عندنا شكل مثلثي خص هاد ناقص ار خصو ميبقاش ناقص ار، لأن بما أن ار موجب فناقص ار سالب. باش يبقى عندنا هاد يعني هاد المعيار هذا موجب فديك الناقص غندخلوها للقوس ونخليو ار على برا، نكتبو لي ار ناقص كوسينوس تيتا ناقص اي سينوس تيتا. إذا هنا تخلصنا من الناقص في المعيار ولا عندنا ار هو المعيار الجديد إذا موجب. بقى عندنا المشكل في هاد الناقص، وهاد الناقص خصنا نتخلصو منه. بطبيعة الحال الناس اللي ضابطين صيغ التحويل ديال كوسينوس والسينوس وسبق شرنا ليهم أيضا ملي كنا كنتحدثو على هادشي في الدرس ديال الأعداد العقدية في الجزء الأول ديالو في الدورة الأولى. كوسينوس بي ناقص تيتا، كوسينوس بي زائد تيتا، كوسينوس بي على 2 زائد تيتا، وكوسينوس بي على 2 ناقص تيتا. خصنا نكونو يعني على الأقل مستوعبينهم وفاهمين كيفاش تنديرو ليهم. دابا باش ندخلو من ناقص هنا وناقص هنا غندخلو كوسينوس تيتا زائد بي أو بي زائد تيتا غتساوي كوسينوس تيتا زائد بي زائد اي سينوس تيتا زائد بي. وهادي بغينا نكتبو على الشكل الأسي تصنيع ار اكسبونسيال اي تيتا زائد بي كمعيار. دونك نديرو يعني تذكير سريع المسألة ديال كوس بي زائد تيتا. إلا خدينا مثلا هذه الزاوية تيتا أو ألفا ف بي زائد تيتا دونك هذه هي بي على 2 ياك، وهذه غتكون بي هذه الزاوية هي بي. إذا بي زائد زدنا عليها تيتا وهذه هي بي زدنا عليها تيتا شكون هنا هذه هي بي زائد تيتا. إذا لاش قارنا الكوسينوس ديال هادي ديال بي زائد تيتا مع الكوسينوس ديال بي ديال تيتا عفوا يكونوا متقابلين. أيضا نفس الشيء بالنسبة للسينوس، السينوس ديال بي زائد تيتا هنا والسينوس ديال تيتا هنا غيكونوا واحد فيهم تيساوي ناقص الآخر. نشوفوا العملية الثالثة. عندنا إلا كان ار اكسبونسيال اي
تيتا فوا ار بريم اكسبونسيال اي اي تيتا بريم عفوا غتساوي ار في ار بريم اكسبونسيال ديال اي تيتا زائد تيتا بريم. بنفس الشكل ايضا غادي نبرهنو عليها، غنديرو نكتبو الشكل المثلثي ديال العدد العقدي الاول والشكل المثلثي ديال العدد العقدي الثاني، ونحاولوا نشوفوا يعني باستعمال صيغ التحويل كيفاش غادي نوصلوا لهذا التعبير اللي عندنا. ار اكسبونسيال اي تيتا فا ار بريم اكسبونسيال اي تيتا بريم تتساوي، دونك نجمعو ار مع ار بريم غادي تشطرو لنا، ومن بعد غادي نحولو ونقدروا نخدمو مباشرة بالاكسبونسيال هادي، لأن عندنا ديجا العلاقات ديال القوى. بقى لنا تبقى اكسبونسيال اي تيتا فوا اكسبونسيال اي تيتا بريم، دونك غتبقى ار في ار بريم. كنعرفو أن ا أس ان فوا ا أس ام هي ا أس ان زائد ان، هذه قاعدة من قواعد ديال القوى نطبقوها هنايا. دونك غتبقى لنا اكسبونسيال اي تيتا زائد اي تيتا بريم، من بعد غادي نعملو هاديك اي المشتركة تبقى لنا تيتا زائد تيتا بريم. فقط نشير أنه يمكن أيضا نستعمل نفس الطريقة هنا، نعوضو بالشكل المثلثي ونبقاو نديفلوبيو حتى غنلقاو نفس الجواب بطبيعة الحال. إذا عندنا العلامة أو العملية عفوا الرابعة هي واحد على ار اكسبونسيال اي تيتا أو المقلوب ديال العدد العقدي، دونك كي واحد على ار اكسبونسيال ناقص اي تيتا. بنفس الشكل نحاولو نديرو برهان سريع. بالحالة تبقى لنا هي واحد على ار انه موجب، و اكسبونسيال او واحد على اكسبونسيال اي تيتا فهو مباشرة كيساوي اكسبونسيال، بغينا نديروه في البسط، ناقص اي تيتا. وايضا يمكن نستعمل نفس الطريقة باش نبرهنو عليها. العملية الخامسة إذا كان عندنا المقلوب أو كسر ديال عددين، دونك ار بريم أو ار اكسبونسيال اي تيتا على ار بريم اكسبونسيال اي تيتا بريم، فهي ار على ار بريم اكسبونسيال اي عامل لتيتا ناقص تيتا بريم. أيضا البرهان ديالها مفيش شي تعقيدات، دونك نكتبو ار اكسبونسيال اي تيتا على ار اكسبونسيال بريم عفوا اي تيتا بريم. دونك ار على ار بريم غادي يبقى لنا اكسبونسيال اي تيتا مضروبة في واحد على اكسبونسيال اي تيتا بريم، يبقى ار على ار بريم دائما. وهنا عندنا اكسبونسيال اي تيتا واحد على اكسبونسيال اي تيتا بريم يلاه خديناه، دونك هو هذا العدد هو هذا، إذا غيكون هو اكسبونسيال ناقص اي تيتا بريم. في الحالة الجداء هذا غنستعملو أيضا نفس اللي استعملنا هنا في وهاد القاعدة هادي باش يعطينا ار على ار بريم اكسبونسيال، ونعملو بإي تبقى لنا تيتا نديرها بريم ناقص تيتا بريم. وكذا خدينا العمليات على جميع العمليات الممكنة يمكن نصادفوها باستعمال الترميز الأسي لعدد عقدي.